شوف هذا غربان يشرب موية. السلام عليكم ورحمة الله. هذا غربان، أنا سعودية أشوف غربان كبير كبير، مو زي كده شكل. هذا الصغير هذا مرة الشيطان. انت لو في معاك عاقل على طول هو يشيل خبز من يد من نفر. هذا غربان مرة شاطر. لو انت يضرب الرصاص ما يقدر يضرب. هذا مرة شيطان. هذا سوي كده هو روح كده يمين يسار. انت لو يبغى يضرب رصاص ما يقدر يضرب. هذا مرة شاطر ما شاء الله. هذا حيوان، هذا طائر. هذا انا شفته في الباكستان بس. هذا مشكلة سوي يسرق حاجات في بذورة صغير، شيل منه خبز، شيل حلويات. قبل كام يوم واحد نفر هو 100,000 روبية في الكيس. هذا جاء هو راح كده جوا غرفة قال يجي دحين أنا أشيل فلوس. وهذا جاء غربان، هذا غراب، شال حقه كيس وراح. نفر دور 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 ما حصل إلا ده 100,000. هذا سرق. هذا أي شيء في الكيس هو شيل. هو فكر أكل وما في أكل جوا وفي فلوس. هذا نفر مسكين دحين 100,000 روبية في خسارة. والسلام عليكم ورحمة الله.